بسم الله الرحمن الرحيم. صباح الخير يا جماعة، عاملين ايه؟ صباحكم زي الفل. سلامي للناس الجميلة اللي بتبعت لي الكومنتات، ربنا يسعدكم يا رب، والتعليقات الجميلة اللي زيكم. اشكركم يا حبايبي، اشكركم من كل قلبي. برضو شوفوا بقى النهاردة، طبعا انا كنت عملت معاكم الخطوات اللي احنا عملناها في الصدر اللي احنا طلبناه. بصوا هو كبر معايا شوية اهو بالمنظر ده، شايفينه اهو. انا النهارده بقى قلت لكم المره اللي فاتت حاجه الدمجيه يعني التريكو في الكروشيه. هعمل معاكم بقى النهارده ان شاء الله الياقه دي بالايه، بالتريكو اهي، بالابر التريكو اللي هي دي اللي انتوا شايفينها بالمنظر ده. ماشي، قلت لكم عندنا ابره طويله وعندنا ابره قصيره شويه، وطبعا ليها ارقام. هعملها بالابره الصغيره دي شويه. ماشي، بنعمل ايه بقى؟ بصوا خدوا بالكم بقى معايا من الخطوه دي، عشان ده تريكو، ده تريكو مش كروشيه. انا عملت كله بدي اللي هو الكروشيه. لا، عايزه بقى المره دي ان شاء الله بس اوريكم التلقيطات ازاي، التلقيط بتاع التريكو ازاي. بصوا من اسهل ما يمكن. انا عايزه بقى هعمل المره دي ايه، انا عاملاه رصاصي في ابيض. لا بقى رصاصي بس، يعني هدخل الياقات والكمام الرصاصي بس، عايزه ادخلهم في بعضيهم. جبت لون يعني ايه اهو، زيه بالظبط بس الساده خالص، ما فيهوش بقى ابيض خالص. برضو الرصاصي الغامق اهو اللي هو الفرني، شايفينه اهو. بعمل ايه بقى اهو بالمنظر ده كده. هجيب اهو، شايفين انتوا اول انا خلاص الفتله خلصت معايا هنا، خلاص هنا مقفول. ببدا اجيب ابره الكروشيه كده، انا طبعا هعمل بالتريكو بس انا بس هدخل بسن الابره اهي، اهي الفتله اهي عشان تبقى سهله عليكم. اهو اربطيها عادي، اربطيها عادي اهي. شايفين المنظر؟ انا بعمل لكم واحده واحده عشان تبان معاكم اهو. بجيب الابره بتاعتي اللي هي دي اهي. بصوا ابره التريكو بتعملوا ايه، بتدخلوها هنا، بتجيبوا بسن الابره الفتله كده اهي، اهي شايفينها اهي. جبت الفتله بسن الابره. هعمل ايه بقى؟ بخش بصوا من فوق العمود اجيب الابره اهي بسن الابره اهي. برضو تجيبوا الفتله كده اهي، ادي كده بلقط، شايفين؟ باجي من فوق العمود كده اهو، يا رب تكونوا شايفيني اهو. من فوق العمود كده برضو بجيب الفتله كده اهي. هي بس ايه، عايزه ان انتوا تبقوا متحكمين فيها شويه اهو اهي. ادي تلقيط الغرز برضو بتخشوا اهو فوق العمود اهي، اهي بنجيب اهو بنلقط كده فوق العمود كده، بتدخلي الفتله اللي على صباعك كده اهو من فوق العمود. بصوا بصوا التلقيطات، بصوا بتبقى الغرزه اهي فوق اهي. التلقيط اسمه التلقيطات اهو، عشان ابدا بتبقى ايه الياقه بقى، بتبقى الياء خلاص اهو. بتجيبيها اهي سن الابره اهي بتاعت التريكو فوق العمود ده، بتروحي جايبه الفتله اللي على صباعي كده تدخليها كده اهي. انا موريها لكم جامد اهي. من فوق اهي، من فوق العمود بتشد بسن الابره كده اهي. من فوق العمود بنشد بسن الابره كده اهو. ادي حاجه اسمها اهي التلقيطات. التريكو يا جماعه من اسهل ما يمكن، جميل جدا اهو، اهو. بصوا انا ماشيه معاكم واحده واحده. امسكي اهي كده عادي عشان ما تتوهش منك اهي، اهي من فوق العمود جيب الفتله اهي. من فوق العمود جيب الفتله اهي. بتلاقيها ان الفتله مش مظبوطه، فكيها تاني عادي اهو. من فوق العمود بنجيب الفتله
من فوق العمود بنجيب الفتلة اهو، اهو بالمنظر اللي انتوا شايفينه ملقطين كله اهو، تلقيطات اهو. انا عايزة هعمل معاكم الياقة عشان ايه تبقى انتوا شايفينها برضو اهو. ادي التلقيط. التلقيط في ناس بيقولوا صعب جدا، لا التلقيط ما فيهوش صعوبة اهو، بالمنظر ده اهو. من فوق العمود بتروحي جايبه بسن الابره بتدخلي الفتله، من فوق العمود بتجيبي بسن الابره تدخلي الفتله اهو بالمنظر ده. التلقيط بقى في ايه سهل جدا، لان ناس كانوا بيقعدوا يستصعبوه، ما فيهوش اي حاجه اهو. ادي شايفينها على الايه، بصوا المنظر اهو على الابره اهوت. طبعا دي بقى جميله في ايه الدائريه، بصي نزلي عادي بقى اهي، نزلي عادي اهي الغرز بتاعتي على الخرطوم ده اهو. بصوا بالمنظر ده اهو. بتعملي تاني اهي بسن الابره، اعملي كده شويه عشان لو هي اهي. بصوا اهو، انا بقول لكم انها بتاخد غرز كتيره علشان الخرطوم اهو. بسن الابره اهو، من فوق العمود بسن الابره اهو، من فوق العمود بسن الابره، بس لازم نبقى ماسكين الفتله اللي انا عاملاها على صباعي ده، شايفينها اهو. من فوق العمود بسن الابره اهو، زي ما انا ماشيه اهو، لان انا بوريكم الياقه اللي احنا هنعملها برضو معانا. هنبقى نعمل برضو التلقيطات في اللكمام برضو من اسهل ما يمكن اهو. الكاميرا قدامكم وانا مورياكم وانا بشرح اهو. اهو من فوق العمود بسن الابره اهو بالمنظر ده اهو. هيديكوا بقى منظر في منتهى الجمال، التريكو مع الكروشيه، الدمج ده في منتهى الجمال هيدوكوا، لان التريكو مع الكروشيه من اقيم الشغل، من اقيم الشغل اهو. من فوق العمود بسن الابره اهو، زي ما احنا ماشيين اهو. اهو انا بسرع لكم شويه عشان ما تزهقوش اهو، بس انا طبعا انا بوريكم خطوه خطوه. وبصوا بقى الحلو في الابر الدائريه ان تلف معاكي، يعني تلف معاكي، هي اسمها الدائريه الدواره، الدواره او الدائريه بتلف معاكي الشغل اهو، غير التانية اللي هي العصايتين اللي انا وريتهم لكم اهو. بصوا انا بوريكم، بصوا بقى الخرطوم، بصي منزله عليه كميه غرز قد ايه. بصي بقى حلو في ايه، بيلملك الغرز بتاعتك اهي اهي. ما تحتاريش بقى ولا تقعدي ان انت تحيري نفسك. كانوا الاول بيعملوها لك على الابر التانية بتتعبي جدا، انما الابرة الدوارة في منتهى الجمال اهو بالمنظر ده اهو. ماشية معاكم اهو اهي اهي، من اسهل ما يمكن. طبعا انا في الفيديو دوت بعمل معاكم الياقة، وبرضو الفيديو الجاي ان شاء الله هنبقى نعمل، انا بوريكم كلها اهي، لسه طبعا ما خلصتش معايا اهي اهي. هلقطها لكم قدامكم النهارده كله تلقيط عشان اللي معانا يفهموا برضو اهو بالمنظر ده اهو اهي. لفيها حلوة على اهي صباعك هتلاقيها تيجي معاكي اهي اهي. بصوا من فوق العمود بسن الابرة بدخلها من اسهل ما يمكن اهو عشان تتحكمي فيها. لفيها على الصباع اهو، مادام لفتيها على الصباع كل الغرز اهي، شايفين بالمنظر ده اهو. جينا خلاص لاخر واحدة اهو اهي. ادي التلقيطات بالمنظر ده كده اهو. ده بقى الاخر اهو، ده الاخر اهو، شايفين. ادي كان التلقيط الياقة اهي. بصوا بالمنظر دوت اهو اهي. بصوا باينة معانا ازاي اهي.
اهي. بص بقى الخرطوم ده حلو في ايه؟ شفتوا الابره الدواره حلوه في ايه؟ بتلف معاكي الشغل، بتلف معاكي الشغل اهو بالمنظر ده كده اهو. طبعا ان شاء الله برضو هعمل معاكم اللي هي الكمام، برضه اوريها لكم ازاي من اسهل ما يمكن برضه في التلقيط. وبعد كده برضه هنعمل ايه بقى؟ 2 عدل واتنين مقلوب، 2 عدل واتنين مقلوب. برضه هبقى اوريكم ازاي الاتنين عدل والاتنين مقلوب عشان ما اطولش عليكم. انا النهارده كنت عايزه اوريكم الياقه بتتعمل ازاي في التلقيطات اهو بالمنظر دوت اهو. ايه رايكم؟ اهو. بصوا بقى بتلم معاكم الياقه بقى كانت مفروده، لا بص بدات تلم معانا اهي، بدات تلم معانا. وهنطلع بقى ان شاء الله باللستر اللي فوق 6 اسطر، 2 عدل واتنين مقلوب. برضه هبقى اوريها لكم في فيديو تاني. انا عملت قبل كده بس انا بعمل الكروشيه اكتر، بس ده النهارده حبيت ان انا القط قدامكم. عايزه ادخل التريكو في الكروشيه زي الكوفيه اللي انا عملتها لما دخلت لكم بالزنط التريكو. فاهو بدات القط معاكم من اسهل ما يمكن، وان شاء الله باذن الله هبقى في فيديو تاني القط معاكم الكمام واوريها لكم ازاي باذن الله. وشكرا ليكم وشكرا لحضراتكم، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.